السلام عليكم، كيف الحال يا اخوان؟ ايش اخبارك؟ ايش لونك؟ كيف صحة يا اخوان؟ معك صفدر علي، وهذا تشارت حق دي 1 يوم واحد حق ذهب، ونحن نسوي تحليل مال إليت ويفز. معلش يا اخوان هذا ما في لغتي وانا باكستاني، عشان اذا ما في انت فاهم معلش. شوف اخي، كيفرو ماركيت كيفرو سوق فوق، هذا إليت ويفز 1، هذا كوركشن ويفز 2، وهذا ويفز 3. أول مرة هذا ويفز 80 بوينت روح فوق، يعني 8000 بيبس روح هذا. وإليت ويفز نظام إذا أول واحد مثلا 100، ويفز 3 روح حوالي 200، وهذا روح 100 ويرجع، ومن هنا 3. إذا روح من هنا هذا 1725، إذا أنا جمع 16000 بيبس، وهذا كم يطلع؟ هذا يطلع 1873. يعني روح من هنا وممكن يرجع للفيفز 4. أوكي، وإذا يرجع من هنا فيفز 4 يقدر تقريبا 1750. وممكن روح فوق، إذا روح فوق من هنا 1873 حذروا 1926، هذا آخر شيء ريزيستنس. أكيد يرجع من هنا، وآخر شيء هنا نظام ممكن روح من هنا فوق 1873 ولا 1830 فوق تحت 200 بوينت، وآخر شيء 1797 ويرجع من هنا ذهب فوق، روح فوق أجين مرة ثانية. إذا روح من هنا فوق بعدين روح ممكن قريب 2000. Thank you very much. Have a great and successful day guys. Follow me.